السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ محسن المسكي. مرحبا بكم معنا في هاد لا سيري دي فيديو ديال بريباراسيون ديال لي كور أو لا ديال لي كونكور ديال لي غران زيكول. في هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نخدمو ليكزرسيس أو لا دي زيكزرسيس ديال الكونكور ديال الفارما. لا فاكولتي ديال ميديسين غابة مثلا قدامنا هاد الكونكور، غادي يكون عندنا ميلونج بين لي كونكور ديال الميديسين، لانسا، لانسام اكسيتيرا، في الرياضيات وكذلك الفيزياء والكيمياء. دونك على بركة الله هاد الوراق اللي غادي نكتب فيهم كل اكزرسيس، شاك اكزرسيس غيكون فاش في واحد فيديو. الا بغيتو الوراق اللي غنكتب فيهم دابا غنحطهم لكم في انستغرام محسن المسكي. دونك غادي نبداو ليكزرسيس 1. ليكزرسيس 1 عندنا واحد قال لك سوا لا فونكسيون اف دو اكس. شكون هي هاد لا فونكسيون اف دو اكس؟ هي سينيس دو اكس. غنحاولوا نشوفوا تقنيات كيفاش نتعاملوا مع المباراة، كيفاش نربحوا الوقت، غابيل ديال الكور، اي كذلك تقنيات لكسب الوقت وبالفعالية. دونك انقل الى ورقة تحريرك رقم غيكون فرونسي وعربية ميلونج، غيكون دي كونكور بعربية فرونسي هكا باش كلشي يستافد. انظر، انقل الى ورقات ديالك، يعني ممكن نكوبيو هادو وغادي نجاوبو واش بصحيح او خطأ. دونك هذا سيغ ان انترفال، الانترفال ديالنا 0 بي، يعني اكس ينتمي الى المجال 0 بي، يعني ماشي مجموعة التعريف ديالها على ار كاملة، وانما غير ما يديباسيش بين 0 و بي. قال لك نقول هاد الاربعه ديال لي كيستيون وقول لي واش فغي ولا فو. دونك بالنسبه للسؤال الاول قال لك اف بريم دو اكس هي 4 اكس سينيس 2 اكس. الحل الوحيد هو غنحسبوها. دونك اف بريم دو اكس الكوس راه قابله للشقاق والسين قابله للشقاق، دونك راه ديريفابل ما كاين حتى مشكل. دونك لا ديريفي ديال اش ديال مركب دالتين كنديريفيو اللي لداخل. دونك هنا غنكونوا غابيد شويه. لا ديريفي ديال اللي لداخل هي جوج اكس بريم هي جوج فوا لا ديريفي ديال اللي برا فوا سينيس بريم. سينيس بريم هي الكوس دو اكس ناقص هنا عندي برودوي. لا ديريفي ديال اش ديال اكس هي واحد، يعني جوج كوس جوج اكس ناقص اش. لا ديري هادي غتبقى كيف ما هي جوج اكس، وبنفس الطريقه اللي درنا هنا غنديريفيو الكوس. لا ديريفي ديال اللي لداخل، هادي اللي لداخل هنايا شناهي؟ هادي اللي لداخل هي دو، ها هي دو فوا لا ديريفي ديال الكوس هي موان سين، يعني هنا تكون بلوس سينيس دو اش دو اكس، و لا ديريفي ديال كونستونت ايت ايكالا ا زيرو. دونك اشنو ولا عندي هنا؟ ولا عندي جوج كوس جوج اكس ناقص جوج اش، هادي مع هادي جوج كوس جوج اكس زائد 4 اكس سينيس دو اكس. واضح ولا لا؟ غتمشي هادي مع هادي، دونك هي هاديك عندهم صحيحه. اف بريم دو اكس ايت ايكال ا. لاحظ ما يمكنش نعرفوها بعينينا او شي تقنيه هنا، ما كاينش هذا السؤال مباشر بحال قال لك احسب اف بريم. دونك الجواب الصحيح راه اش لا كيسيون 1 راها فغي. مباشره ندوزو للسؤال الثاني بلا ما نتعطلوا. دونك جوج قال لك مجموع حلول المعادله اف بريم دو اكس ايكال زيرو في المجال زيرو بي هي اس مجموعه الحلول كا بي، بحيث انه كا ينتمي الى زد، يعني كا يقدر يكون كيساوي اش، كا كيساوي زد، راه هما الاعداد الصحيحه النسبيه، يعني الحل يقدر يكون زيرو، بي 2 بي 3 بي 4 بي اكسيتيرا وتا السالبين. دونك نشوفوا الحل باش نجاوب على هذا السؤال هو اش؟ هو انني غنمشي نديريفي. ها هي عندي ديجا الديريفي في السؤال اللي قبل 4 اكس سينيس 2 اكس، هادي ايت ايكالا زيرو، يكافئ انه سوا 4 اكس ايت ايكالا زيرو او اش سينيس دو اكس ايكالا زيرو، يعني انه اكس غيساوي الصفر و سينيس 2 اكس بحال اكس كبيره. السينيس ديال واحد الحاجه اكس كبيره ايت ايكالا زيرو، اش كيكافئ هذا؟ كيكافئ انه اش؟ انه هذاك اكس سوا اكس غيساوي زيرو، ولا تقدر تتنعدم حتى في اش في بي، ياك اكس
كبيرة كتساوي بي. متفقين معايا ولا لا؟ دونك المعادلة مجموعة الحلول ديالها قالك كابي. دونك هاد سينيس 2 اكس يعني يا اما 2 اكس ايكالا زيرو، وعاد بترديد اش زيرو بي وزيد عليهم اش كابي، حيت يقدر يكون زيرو. هانشوف فين كيساوي سينيس ايكالا زيرو، سوا زيرو هنا كتكون بي سور 2، هنا بي، هنا موان بي سور 2. يعني السينيس ديالو اسقاط هنا على محور الاراتشي بزيرو، السينيس ديال بي زيرو، وكنبقاو ندورو يعني بترديد كابي زيرو و بي زائد كابي يعني كابي، ياك؟ دونك بحال 2 اكس ايكالا كابي. واش متفقين ولا لا؟ يعني انه اكس كتساوي ك فوا بي سور 2 ماشي ك بي اللي كيدير لينا هنايا. يعني الحلول اصلا خصهم يكونوا اكس ينتمي الى المجال 0 بي، يعني اكس ما خصوش يديباسي لينا اش هاد العدد اكس يكون قل من بي. يعني الحلول ديالنا شكون هما في الصراحه؟ راه هو اكس ايكالا 0 اش الا درنا هادي فين غتنعادم؟ يا اما غتنعادم في الزيرو راه ديجا كاين، اولا الا درنا ك ايكالا اكس كتساوي بي سور 2، ولا درنا اش ولا درنا كا ايكالا اش، درنا كا ايكالا 2 تعطينا اكس ايكالا اش ايكالا بي. يعني هادو كلهم حلول. يعني واش هادو يكتبون على شكل كا فوا بي؟ لا، حيت بي سور 2 حتى هي كتنعادم فيها. هنا ليتيديون اللي سريع اش غيمشي يدير؟ هادي راه غتجي ديريكت هاد الجواب غتقول لي فوق من الديبار من الاول بلا ما نديرو هادشي كامل. حيت ها انت سينيس جوج اكس ها هي كاينه بي سور 2، بي سور 2 من غضربها في جوج هي بي والسينيس ديال بي زيرو، يعني هذه كتنعدم في بي سور 2. بي سور 2 ما يمكنش تكتبها على شكل عدد اش صحيح نسبي فوا بي. دونك من الطياره راه باينه انه هذا الجواب فهو جواب خاطئ، ياك ولا لا؟ دونك غادي ندوزو للسؤال الثالث. قال لك واش اف بريم، لاحظ كلهم هاد الاسئله مرتبطين بلا ديريفي. يعني الناس اللي كيسحب انه غيتعطل، لا ما خصكش تعطل بزاف. دونك قال لك اف بريم دو اكس المشتقه ديال الداله اف بريم دو اكس، ها هي عندك هي 4 اكس سينيس ديالاش دو 2 اكس، ياك ولا لا؟ دونك هادي بغينا الاشاره ديالها. قال لك اسيدي سالبه على المجال 0 بي سور 2. غنمشيو ونصايبو اش الدائره ديالنا. دونك على المجال سور لانترفال اش 0 بي سور 2 فاش فاكس موجب، يعني 4 اكس راها موجبه. يلسيفي باش نعرف الاشاره ديال السينيس 2 اكس. متفقين؟ دونك الا كان هنا 0 هنا بي سور 2 هنا بي هنا اش هنا موان بي سور 2 اولا 3 بي سور 2. هنا كيكون السينيس موجب، هنا السينيس موجب الفوق هذا، والسينيس هنا سالب، السينيس هنا سالب. دونك لاحظ لاستوس اللي كاين هو انه 2 اكس يعني هاد اكس كبيره اش كتنتمي الى المجال اش باش يكون موجب من 0 ل بي، ياك ولا لا؟ يعني باش يكون هاد 2 اكس هو اللي اعتبروا لينا هاد 2 اكس هذا باش يكون السينيس ديالو موجب، خاص هاد اكس كبيره يكون كينتمي للمجال 0 بي. شكون هو هاد اكس كبيره؟ هو 2 اكس كينتمي للمجال 0 بي. يعني انه اكس كبر من الزيرو، هاد 2 اكس كبر من الزيرو صغر من بي، وبالتالي فا اكس خصو ينتمي الى مجال غتقسم على جوج. يعني 2 اكس 2 فوا اكس تقسم على جوج غتولي 0 بي سور 2. يعني فعلا اكس ملي كينتمي للمجال 0 بي سور 2 ف 2 اكس كتنتمي للمجال هذا، فالسينيس ديالنا موجب. سينيس 2 اكس غيكون موجب، وبالتالي ف اف بريم دو اكس غتكون موجبه، وبالتالي فالجواب خطأ، يعني فو. 3 بقات لينا لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون هي اش؟ هي لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 قالك يوجد عدد حقيقي وحيد الفا حل المعادله اف دو اكس ايكالا 0 على المجال 0 بي مبرهنه تيوغام فالور انترميديير، ياك؟ تيوغام ديال لي فالور انترميديير اش كتقول لنا؟ الداله اف راها كونتيني متصله على المجال سيغ هاد الانترفال اللي قلتو ليا 0 بي سور 2
كما أنه اف هنا كاين حل وحيد، يعني خاصها تكون متصلة ورتيبة قطعا. اف بريم دو اكس يلا قلنا أنها تزايدية موجبة، يعني اف راها ستريكتومون قطعا ستريكتومون كرواسونت تزايدية قطعا sur l'intervalle h 0 بي سور 2 متصلة ورتيبة قطعا. الشرط الأول، الشرط الثاني والشرط الثالث خصهم يكونوا مختلفي الإشارة. اف دو زيرو شناهي؟ الصورة ديال الصفر هي اش؟ سينيس دو زيرو موان دو فوا زيرو يعني زيرو موان بي سور دو. سينيس زيرو هي زيرو يعني موان بي سور دو. اف دو بي سور دو هذا عدد سالب. اف دو بي سور دو غنعوضو بي سور دو غتعطيني سينيس جوج بي سور دو هي بي، ياك ناقص جوج اش جوج بي سور دو فوا كوسينيس دو فوا هي بي ناقص بي سور دو. دوك سينيس دو بي سينيس ديال بي هو زيرو، ماشي هادي مع هادي. كوسينيس بي هو موان زان مع هادي هي اش، هادي راه موان بي، هادي موان زان مع الموان هي بليس ان. ان نقص منه ان نضربو في بي نقص منه هادي هي بليس بي سور دو. بشويه عليكم نتوما تحسبوا، غير هي راه ردوا البال العامل ديال الوقت. دونك اف دو ا دابخي اش تيوريم ديال فالور انترميديير il existe واحد الفا اونيك واحد فقط، الفا وحيد ينتمي الى المجال اش 0 بي سور 2 تيل كو اف دو اكس ايكالا 0. وهنا كنساليو التمرين الاول، ندوزو للتمرين الثاني اللي غيكون فيه التكاملات.